نحن السنة تعرضنا لكل انواع القتل والقمع خلال 62 سنة، لا تصدق انه في حدا من الاقليات دفع ثمن، اذا راح له 4 دروز وواحد 2 مسيحية و3 علويه فسامحونا فيهم بالاخير، نحن حطينا مليون، مليون ونص، مليونين شيء، والقمع كان طائفي. هذه الاكثرية بعد 62 سنة اجى احمد الشرع دخل وقال نصهم بلا ثأر، نحن عم نحكي عن مئات الالاف الذين شاركوا بالجرائم، مخابرات وجيش وشرطه وميليشيات والى اخره، هذا الذي حمل اقليات. عم قامت تمرد الفلول بالساحل العلوية بالاخير بالهي مئات الالاف حملوا اي سلاح طلع لهم وبدهم ينزلوا على، لانه كانوا يشعروا بالخطر. نحن نشعر ان عوده هذا التحالف الاقلوي او اضعاف الدولة السورية باي شكل من الاشكال سيعني تعرضنا لمذبح، ولذلك نحن ندافع عن وجودنا. أنا ما عم بالغ أخي، عم أقول لك إنه مليون بني آدم وأكثر سيحمل السلاح وينزل يدافع عن حاله، والمساس بالرئيس أحمد الشرع أو هذا النظام سيعني الكثير. هي وصلت.